بنت جميلة قوي بتترجى حبيبها انه يقتلها ويحررها من سجنها ولعنتها بسرعة، بس حبيبها بيقول لها انا هحميكي وهدور على طريقة تانية تنقذك. بتصرخ حبيبته بأعلى صوت وتقوله ما تسيبنيش. وهنا بيصحى بطلنا يوكي من نومه وبيكون كل ده حلم وهو نايم. يوكي هو طالب في الثانوية وفي عامه الأخير، يتيم وما عندوش عيلة وعايش في ميتم مع بقية الأطفال الصغيرة اللي كلهم بيحبوه وبيحترموه جدا، وهو كمان بيعتبرهم زي إخواته الصغيرين. بيدخل على صاحب الميتم اللي بيقوله إنه لازم يسيب الميتم ويستقل بحياته فور تخرجه من المدرسة الثانوية لأنه كمل 18 سنة وهي دي القواعد هناك. بيروح يوكي على المدرسة ومعاه صديقه القديم كانتا واللي كان متربي في الميتم برضه واستقل بحياته وبدأ دراسته الجامعية، وبيطلب من يوكي انه يجي عنده الشقة بعد المدرسة علشان يقعدوا مع بعض ويتكلموا اكتر عن الاستقلال بحياتهم ويديله نصايح. ويوكي بيوافق على طول وبيروح على المدرسة. بتحصل خناقة في الشارع من شوية شباب متنمرين عمالين يضايقوا راجل كبير، وبيكون شايفهم بنته واخوها وعايزين يتدخلوا ويوقفوا التنمر، ولكن يوكي بيجي وبيبدأ يتدخل، بس واحد منهم بيحاول يمسكه ويوكي طبعا بيدافع عن نفسه وبيكتف الولد ده، بس بمجرد ان هو بيمسكه بيشوف شريط حياة الولد المتنمر ده قدام عينيه، وبيعرف ان قساوة اهله هي اللي بتخليه يعمل كده ويتنمر على الناس. يوكي بيتخض جدا من اللي شايفه ده، عرف قصة حياة الولد الغريب بمجرد ما مسك ايديه. واخيرا البنت واخوها بيتدخلوا وبيقولوا انهم اتصلوا بالشرطة وزمانهم جايين في الطريق، وشوية المتنمرين دول بيطلعوا جري علشان يهربوا. بيشكرهم يوكي وبيكمل طريقه ويمشي، وبيكون في شخص غريب جدا عمال يراقب كل ده في صمت تام. وبيروح يوكي مدرسته والبنات هناك بيكونوا عارفين اللي حصل وانه وقف ضد شلة المتنمرين دول، وكلهم بيكونوا معجبين بيه جدا، وهو بيتكسف منهم وبيطلع يجري لحد ما يقابل زميله في الفصل اللي بيكون متعور في رقبته. فبيبدأ يوكي يقرب منه علشان يسأله لو كان كويس ولا لا، وبتحصل نفس الحاجة اللي حصلت بالظبط. بيشوف شريط حياة زميله ان امه بتكرهه لانها مش عارفة تصرف عليه ونفسها ان ابنها يموت ويخلصها من الحياة دي، وبيطلع الولد الحزين يجري على الحمام ويقفل على نفسه الباب، وبتحصل له حالة من الهلع بسبب أمه، وبيحقد جدا على يوكي لأنه من ساعة ما قرب عليه والذكريات كلها رجعت له. بيخلص اليوم الدراسي ويوكي بيقابل صديقه كانتا زي ما وعده، وبيبدأ يفرجوا على بروشورات شقق فاضية علشان يختاروا واحدة منهم، ويوكي بيقوله انه عايز شقة زي بتاعته بالظبط لانها عجباه جدا. وفجأة بيلمح يوكي كتاب شكله غريب قوي، وبيسأل صديقه كانتا عن الكتاب ده، ورد صديقه بيكون غريب جدا، بيقوله انه مش عارف لقى الكتاب ده فين وازاي، بس الكتاب بيأكد ان البشر عبارة عن مخلوقات متدنية وبشعة، وإن العالم هيكون أحسن لو كل البشر ماتوا، ولحد ما كل البشر يموتوا لازم كل حاجة ترجع لطبيعتها. طبعا يوكي مش فاهم أي حاجة من اللي كانتا بيقولها وبيسلك له ويمشي. بيجي الليل ويوكي بينيم الأطفال في الميتم ويحكي لهم حكاية ويتأكد إن هم ناموا، وفجأة بتجيله رسالة من زميله في المدرسة إنه على وشك الانتحار بسببه، ويوكي بيجري علشان يلحقه، وزميله بيكون واقف في نص الشارع على وشك إن هو يموت من أي شاحنة تعدي. وأول ما يوكي بيحاول يمسك زميله الولد بيتبخر في الهوا كأنه سراب. يوكي كده بيكون هو اللي في وش المدفع، وبتيجي شاحنة معدية وخلاص على وشك ان هي تدهسه، وفجأة من دون اي مقدمات بيجي شخص غريب جدا وينقذ يوكي من الموت. واول ما بيبص عليه بيعرف على طول ان هو ده الشخص اللي شافه في الحلم الصبح. مش كده بس، يوكي حاسس ان هو يعرف الولد ده من زمان، وفجأة بيسمع صوت بنت في عقله بتقوله اخيرا اتقابلنا تاني. يوكي مش فاهم اي حاجة خالص، ايه اللي بيحصل ده وفين زميله اللي بعتله الرسالة؟ بيبدأ الشخص الغريب اللي لابس اسود ده يقوله ان زميلك كان عبارة عن سراب وما كانش هو ابدا، ده كان فخ ليك، وقال له كمان انه عارف الحاجات اللي مش طبيعية اللي مر فيها طول اليوم، وقال له اطمن انت مش لوحدك، انا هنا موجود وهساعدك. بس مين انت اصلا؟ يوكي مش فاهم اي حاجة خالص. الشخص المخيف ده بيمشي ويسيب يوكي مع كل التساؤلات والتوهان اللي هو فيه، بيقطع حبل
أفكاره طفل من أطفال الميتم. لما بينادي عليه ويقول له مدير الميتم عايزك، بيروح يوكي للمدير وبيكون في شخص مستنيه هناك وبيسلم عليه وبيقول له إنه هو أخوه الكبير من أم تانية، وبيبدأ يحكي له حكاية إنه بقاله سنتين بيدور عليه من ساعة وفاة أبوهم، لما صرحه وقال له الحقيقة وقال له إنه هو عنده أخ من أم تانية، وبيطلب أخوه إنه هو يجي ويعيش معاه. ويوكي بيتخض أصلا من كل ده وبيطلب من أخوه إنه يديله مهلة يفكر، وبيطلع بره وهو محتار ومقرر إنه هو عايز يقعد في الميتم لحد ما يروح الجامعة، حتى لو فجأة طلع له أخ من العدم كده. ولكن بيسمع صوت البنت تاني في دماغه وهي بتقوله أنت بتحاول تهرب من مصيرك، قدرك إنك تروح مع أخوك، ما تهربش وما تبقاش جبان. يوكي بيخاف وبيترعب جدا، مين البنت اللي بتكلمه دي؟ يوكي مش بيقدر يستحمل وبيفقد السيطرة، وكل شبابيك الميتم بتتكسر والأطفال كلها بتبدأ تبكي من الخوف. بيطلع وهو مصدوم من نفسه ومن إنه كان ممكن يأذي كل الأطفال اللي في الميتم دول. كانت صديقه بيشوفه ويهون عليه شوية ويقول له يجي يقعد معاه في الشقة لحد ما يلاقي مكان تاني وينقل فيه، بس يوكي بيشكره وبيرفض عرض كندا ويمشي. اليوم اللي بعده بيشوف زميله في المدرسة وبيروح يطمن عليه، لكن الولد بينزعج جدا وبيقول له إنه مش عايز حد يلمسه، بالذات إذا كان يوكي، لأنه مش محتاجه أصلا. يوكي بيزعل جدا وبيبدأ يجري بره المدرسة وبيكون حزين من اللي زميله عمله معاه، وبيحس إنه هو عايز يشوف الشخص الغريب اللي لابس اسود ده تاني، وفعلا بيجي قدامه ويوكي بيكون مبسوط جدا إن هو شايفه للمرة التانية، وبيبدأ يحكي له عن إنه السبب في مضايقة زميله اللي كان أول واحد يتعرف عليه لما دخل المدرسة، وبيرتاح جدا لما بيتكلم مع الشخص ده. وأخيرا يوكي عرف اسم الشخص المجهول ده اللي اسمه زيس. يوكي بيكون مبسوط قوي بإنه اتعرف عليه وشافه للمرة التانية، وفجأة بيهجم عليهم مخلوقات غريبة قوي. زيس بيقول ليوكي إن اسم المخلوقات دي ديوريس، وإنهم كائنات شريرة جدا البشر ما يقدروش يشوفوها، وبتبدأ تهجم عليهم من كل ناحية. بس بتيجي البنت وأخوها اللي شفناهم قبل كده وينقذوا الموقف، بس المرة دي أنقذوه بطريقة مختلفة تماما. وهنا ظهر أخو يوكي الكبير اللي كان موجود في الميتم وقالوا إنه كلهم عيلة واحدة وهو فرد من العيلة دي، وكلهم عندهم قوة زي بتاعة يوكي بالظبط، بس زيس الوحيد اللي مش من نفس العيلة، وإنه لسه ما يعرفش حجم قوته اللي هي بتتطور كل يوم. وطلب أخوه منه إنه يجي يعيش معاهم علشان يتدرب إزاي ياخد باله من طاقته دي قبل ما يكون خطر على نفسه وعلى الناس اللي حواليه. ويوكي كل ده مذهول من اللي بيسمعه ومش مصدق أي حاجة خالص، إزاي حياته بتتشقلب كل ده بالطريقة المخيفة دي. بيطلب يوكي منهم مهلة علشان يفكر في الموضوع ويشوف إذا كان هيروح معاهم ولا لأ. مرة واحدة كده طلعت له عيلة وأهل وكمان قوة غريبة محدش عارف عنها حاجة أصلا. بيرجع يوكي للميتم وهو كله حيرة، وفجأة بيشوف واحد من المخلوقات الغريبة ديوريس تاني، وبيلحقوا زيس على طول وبينقذوا من المخلوقات دي وبيرجعوا البيت. ولكن في الطريق زيس بيحذره من انه يخرج بكره بالليل لان اليوم ده هيكون خطر جدا والديورس كلهم هيكونوا موجودين في كل الشوارع، وقال له قبل ما يمشي اوعى تنسى الكلام ده. وفعلا الليله اللي بعدها القمر بيكون شكله مرعب جدا كانه مليان دم ولونه احمر قاتم، ويوكي بيكون مستغرب من منظر القمر جدا. بتقطع بنت من بنات الميتم وبتقوله انها مش عارفه تنام لوحدها، وبيروح يوكي علشان ينيم الاطفال ويطمن انهم بخير. وهنا بالظبط بيعرف اجابه السؤال اللي كان محيره لمدة ليلة كاملة، وبيتصل على طول بأخوه الكبير وبيعتذر له ويقوله إن هو مش هيقدر يروح معاه وإن ده قراره النهائي. وأخوه بيحس بخيبة أمل كبيرة جدا وبيكون غضبان خالص من قرار يوكي، وبيقرر يروح يجيب يوكي غصب عنه، وبيطلب من البنت وأخوها يراقبوا يوكي علشان ما يفلتش من إيديهم. في نفس الليلة يوكي بيكتشف إن في بنتين مختفيين من الميتم وما رجعوش لحد دلوقتي. بيجري جري على بره علشان يدور على البنات الضايعين دول، ولكن بيفتكر كلام زيس إنه ما ينفعش يخرج في يوم زي ده، الديورس مليانين في الشارع بره ولو خرج اكيد هتكون دي نهايته. بيقطع حبل افكاره رساله من زميله في المدرسه، وبيجري يوكي جري على المدرسه وكلهم بيكونوا مراقبين تحركاته، وهو بيتجه لزميله اعلى سطح المدرسه، وصديقه كانتا كمان بيكون مراقب ومتابع كل حاجه. وبيطلع يوكي على السطح ويقابل زميله في المدرسه وبيساله على مكان البنات وبيلاقيهم وبيجري علشان يساعدهم، وبيبدا زميله يوجه السلاح عليه ويقلع نضارته ويقوله ان هو مش زميله ابدا، هو ديورس من الفئة المتوسطة علشان كده شكله زي البني ادمين بالظبط. وقرر ان هو يتلبس زميله من المدرسة علشان يسهل عليه انه يموت يوكي لانه عايز يترقى لمستوى اعلى من مستويات الديورس. وبيبدأ فعلا ان هو يهجم عليه، ولكن بيجي الولد ده وينقذ يوكي من الموت وبياخد هو كل الضربات، وبيبدأ
بيقول كائن الديوريس ان الولد خلاص هيموت ومفيش اي طريقة انه هو يعيش، وبيضرب يوكي كمان لانه عايز يموته. ولكن اخيرا زيس بيجي علشان ينقذه من الموت، واخت الولد بتكون خايفة جدا على اخوها، وزيس بيفقد اعصابه ويبدأ يستجمع قوته علشان يقتل مخلوق الديوريس ده. وهنا المخلوق ده بيعرف ان اللي واقف قدامه ده هو زيس اللي كل مخلوقات الديوريس بتتكلم عنه، وبيقولوا انه هو خاين للمخلوقات بتاعتهم ورفض يكون زيهم. ويوكي مستغرب جدا، هل ده معناه ان زيس اتولد ديوريس زيهم؟ واخو يوكي الكبير بيكون لطريقه على المدرسة علشان ياخد يوكي بالعافية، وبيبدأ زيس يقرب على زميل يوكي علشان يموته، ولكن يوكي بيحاول يفهمه انه لو قتل الديوريس ده زميله كمان هيموت، يعني ما ينفعش يقتله. وفي لحظة بيهجم عليهم الديوريس وزيس بياخد طعنة كبيرة قوي منه، وبيبدأوا كلهم يدخلوا في معركة كبيرة قوي. ويوكي بيشوف اللي قدامه عمالين يحموه بكل طاقتهم وهو مش عارف يعمل اي حاجة. يوكي عال على المجتمع، بينهار من التفكير وبتطلع منه طاقة كبيرة جدا. اخيرا شفنا قوة يوكي الحقيقية، الديوريس مش بيقدر يتمالك اعصابه وبينهار من قوة يوكي، واللي برضو بتخلي الولد ده جرحه يختفي، وبيتحد مع زيس علشان يخرجوا الديوريس من جسم زميل يوكي. وزيس بيقضي على الديوريس بضربة قاضية. في اللحظات دي اخو يوكي الكبير بيوكل السكرتيرة بتاعته انها تجيب يوكي وهو هيسبقها على البيت، وبيعرف يوكي ان هو يداوي جرح الولد المتعور، بس ما بيقدرش يكمل بكل طاقته للاخر. وبتقوله البنت انه يقدر يحس بآلام الاخرين سواء كانت جسدية او معنوية، وهي دي قوته اللي لازم يتعلم ازاي يتحكم فيها. وبعدها بيدرك يوكي ان مكانه في الميتم هيكون خطر جدا عليه، ممكن ديوريس تاني يستهدفه ويحصل حاجة خطيرة للأطفال. وبيقول إن الموضوع صعب جدا ويتمنى لو ما اتولدش أصلا في الدنيا دي. بينزل زيس على ركبته ويقوله تعالى معانا، أنا مش هسيبك أبدا. وبيقرر يوكي إن هو يبعد عن المكان ويروح مع عيلته. وهنا بنعرف إن اسم زيس الحقيقي هو لوكا، ومفيش أي حد يعرف اسمه الحقيقي ولا حتى قرايب يوكي. وبيبدأوا رحلتهم للسفر لطوكيو عند أخو يوكي الكبير. ويوكي بيحلم في الطريق بنفس البنت اللي شافها قبل كده، والحلم بيكون واقعي جدا كأن البنت دي هي يوكي، ولوكا بيكون معاه. وبيصحى فورا من النوم وهو مخضوض. بيتجه يوكي لمقر الشرطة علشان يقابل حراسه الجدد اللي هيحموه من النهاردة ضد أي خطر ممكن يقرب له، وأخوه هو اللي حط الحماية دي عليه حتى مع وجود لوكا جنبه. بيودع يوكي بقية قرايبه وبيدخل مركز الشرطة مع لوكا، وهناك بيقابل أخوه الكبير وبيقوله إن هو سجله في أفخم مدرسة موجودة في طوكيو، ومن النهاردة هو واحد من عيلتهم الغنية جدا. يوكي بيشوف بنوتة صغيرة واقفة لوحدها من الشباك، بينزل بسرعة علشان يساعدها. بتقوله البنت الصغيرة إنها قطعت هدومها وعورت نفسها وهي بتلعب، ولو رجعت البيت بمنظرها ده أكيد أمها هتزعق لها جامد. يوكي بيساعد البنت الصغيرة بكل حب علشان طيبة قلبه وعشقه للأطفال الصغيرة. وفجأة بيهجم عليهم ديوريس كان مستخبي كل ده ورا الشجرة، ولكن الديوريس بيموت فورا. وبيظهر هنا أول واحد من حراس يوكي، وبيكون عمال يزعق ليوكي جامد علشان خايف عليه. ويوكي بيكون مبسوط قوي إن هو شايفه قدامه مع إنه أصلا ما يعرفوش ولا يعرف اسمه، وبيروح بكل فرحة يسلم عليه. لكن الحارس ده بيكون وقح جدا مع إنه كان خايف على يوكي من شوية. وبيظهر لوكا بعدها وشكله كده ما بيحبش الشخص ده نهائي. يوكي بياخد البنت الصغيرة للعيادة علشان يطمن عليها، وبيخرج يتكلم مع لوكا شوية. وبتطلع البنت بعد كده ترجع له المنديل بتاعه اللي ربط رجلها بيه، وبتقوله ان هي مش عايزة ترجع البيت. في اللحظة دي لوكا بيحس بديوريس قريب منهم جدا، وبيجري على طول علشان يلحقه، وبيطلب من يوكي والبنت انهم ما يتحركوش من مكانهم. ولكن البنت الصغيرة بتطلع تجري جري على بره، ويوكي بيطلع جري يدور عليها لحد ما بيلاقيها واقفة مع راجل غريب، وبيحس ان هو باباها. ولكن الراجل المجنون ده بيكون عايز يطعن البنت الصغيرة من دون اي سبب، ولكن يوكي على طول بيتصرف وبيضرب المجنون ده. وبيبدأ الحارس بتاعه يزعق له تاني بسبب انه عرض حياته للخطر للمرة التانية. وبيبدأ الراجل المجنون ده يرجع للحياة تاني، وبنعرف ان هو ديوريس. وكل شوية عمالة تزيد اعدادهم لحد ما بقت كتيرة جدا، بقوا موجودين بأعداد مهولة. اخو يوكي الكبير بيشوف كل اللي بيحصل، وبيستدعي الحارس التاني ليوكي علشان يعمل تعويذة الإقفال ويعزل المنطقة دي عن كل المدينة. وبيجري علشان يساعد زميله الحارس تحت مع يوكي، ولكن اخو يوكي بيقوله استنى شوية، ما تنزلش تساعدهم دلوقتي. ودي حاجة بتكون غريبة جدا. بيحاول الحارس الأول يدافع عن يوكي، ولكن العدد بيكون كبير جدا عليه. وأخيرا بيجي لوكا علشان يساعد الحارس ويقضي على الديوريس كلهم. وهنا بنعرف إن حد هو اللي بيحرك الديوريس دول كلهم، والحد ده مراقبهم من بعيد.
وكل ما يموتوا بيتم استدعائهم ورجوعهم للحياة تاني. بيضطر لوكا يستخدم أكبر وأقوى تعويذة عنده علشان يصحي أضخم تنين موجود على وجه الأرض، وبيبدأ الحارس كمان يستدعي السيف بتاعه علشان يبدأ يحارب، وبيظهر التنين من السماء وبيموت كل الديورس بضربة واحدة بس. وبيتفاجئوا هما الاتنين ان البنت الصغيرة عمالة تخنق يوكي وعايزة تموته بكل قوتها، لحد ما بيمسك ايديها وبيشوف شريط حياة البنت كله، وبيعرف ان امها وابوها دايما بيتخانقوا ومش مهتمين ببنتهم نهائي، وانها دايما بتتعرض للعنف الاسري. ويوكي بيحزن جدا من الظلم والعنف اللي البنت دي تعرضت له في حياتها، وقوته الحقيقية بتظهر وهو ضممها لحضنه جامد. وهنا بتيجي قوة غريبة قوي تتحد مع قوة يوكي، وبتطلع الديورس الشريرة محبوسة في قفص من جسم البنت الصغيرة، ودي بتكون قوة الحارس التاني اللي أخو يوكي اختاره علشان يحميه. وبيهجم الحارس الأول على الديورس وبينهي حياتها فورا بضربة واحدة بس من سيفه، والبنت الصغيرة بيغمى عليها. وأخيرا يوكي بيكون قابل حراسه اللي هيقعد معاهم فترة كبيرة قوي لحد ما يتمكن من قوته. أخو يوكي بيأمره يسيب البنت مع حراسه اللي هيرجعوها البيت سليمة، وبيبدأ أخوه يقوله إن أي حد جواه آلام من الدنيا بيكون سهل جدا على الديورس من المستوى المتوسط إنها تتلبسه وتخليه هو العدو، ولكن الديورس اللي من المستوى العالي هم دايما أصعب وأقذر نوع، لأنهم بيتشكلوا في شكل بشر علشان يخدعوك. وساعتها يوكي بيقرر ان هو مستعد للقتال معاهم علشان يساعدهم في اي حاجة يحتاجوها من قوته، واخوه بيكون مبسوط جدا بيه. واخيرا يوكي بيوصل على قصر اخوه اللي بيكون معزول تماما عن البشر ومش موجود على خريطة طوكيو اصلا بسبب تعويذة الاقفال والانعزال اللي معمولة على القصر كله. وبيروح يوكي بيته لاول مرة، وبيكون البيت كبير جدا، بترحب بيه كبيرة خدم القصر وبيكون متواضع جدا معاها، والكل بيكون فرحان بوجود يوكي وبيرحبوا بيه قوي. وبيجي فرد جديد من القصر وبيبدأ يسلم على يوكي، وبنعرف ان هو مدير القصر وبيكون لطيف جدا معاه. وبيبدأ يوكي يتجول جوه القصر وهو في ذهول تام. مش بس كده، ده كمان بيكون عارف مكان اوضته وكأنه كان عايش في القصر ده لسنين، وبيكون مشتاق لبلكونة اوضته كأنه بقاله زمن نفسه يقف هناك، بس هو أول مرة يدخل القصر أصلا. وفجأة بيقع عليه كائن صغير خالص، ولوكا بيكون واقف تحت البلكونة وبيقوله إن الكائن ده بتاعه، وبيطلع يتكلم معاه فوق شوية. ويوكي بيقوله إنه ساب كانت صديقه العزيز من غير ما يودعه حتى، وإنه نفسه قوي يشوفه علشان يودعه وداع يليق بيه. وبعدها يوكي بينام على نفسه. اليوم اللي بعده يوكي بيكون مبسوط جدا بوجوده في القصر، وكل لحظة بتمر بيحس بانتمائه للقصر أكتر وأكتر. وبعدها بيدخل دكتور العيلة اللي كرس حياته كلها لدراسة كائنات الديورس وبيسلم على يوكي. وكمان يوكي بيتعرف على طباخ القصر، وكلهم بيكونوا سعداء بوجوده، ويوكي بيكون مبسوط جدا. وراح يوكي على أول يوم مدرسة في طوكيو، ولوكا وعده إن هو هيوصله للمدرسة يوميا، والكل انبهر أول ما شافوه بيوصل يوكي، وكمل طريقه ومشي. المفاجأة هنا إن كانت نادى يوكي عند مدخل المدرسة، ويوكي راح له جري وما كانش مصدق عينيه، وكان طاير من السعادة. ولكن كانت تقرب عليه وطلب منه يرجع معاه على الميتم، ودي كانت حاجة مفاجأة جدا. يوكي توتر من الطلب وما كانش عارف يقول له ايه. قاطعهم ولاد عم يوكي وهم مش مرتاحين ابدا لكانتا ده ولا مرتاحين لنظراته. كانتا بيقرر يمشي، ولكن بيقول ليوكي فكر كويس في طلبي، وبيسيبهم وبيمشي. ويوكي بيرجع من المدرسة وكله تشتت ولخبطة، ازاي كانتا عرف مكانه اصلا، وليه يطلب منه ان هو يرجع معاه الميتم. وبيحكي لوكا على كل اللي حصل معاه، ولوكا بيقول له انه لازم يكون موجود في المكان اللي مريحه، وانه مهما اختار هيكون معاه دايما وجنبه. وفجأة مسار السيارة بينحرف وبيدخلوا في مكان مهجور، واكيد كل ده بيكون بفعل فاعل. بيهجم عليهم 3 ديورس، ولوكا بيموت 2 منهم في غمضة عين، والديورس الاخير بيتعرف عليه على طول، عيون بلون السيوف وشعر بلون الليل، الخادم المقرب من ملك الشياطين. وبعدها لوكا بيقضي على الديورس ده بأبشع طريقة ممكنة. الصدمة في وش يوكي بتكون كبيرة جدا، وبعد ما سمع الكلام ده من الديورس اللي لسه ميت بيسأله عن ماضيه فورا. بيحكي لوكا عن انه كان قاتل محترف بيقتل علشان اوامر سيده وبس، وكل ده علشان اتولد في قبيلة آثمة. الديورس واجب عليهم ان هم يقتلوا كل الناس من غير رحمة، وان العلامة اللي على دراعه دي هي اكبر دليل ان هو منهم، ومهما حاول يتخلص منها دايما بتكون محفورة على دراعه. بس بيقوله ان كل حاجة انتهت لما قابل يوكي، وبقى عنده سبب مهم للحياة، وهو ان هو يحميه بدل ما يقتل في الناس. ويوكي بيقدم للوكا
ليوكا هدية سلسلة الصليب من صنعه علشان تحميه ومفيش حاجة تقرب له أبدا، وبيقدم سلاسل لكل الموجودين أحبابه وقرايبه وكمان الحراس بتوعه، وبيطلب منه إنه يوصلها لزميله الحارس التاني. ساعتها يوكي بيتصل بصديقه كانادا وبيبلغه رفض دعوته للعودة للميتم، وبيتأسف له جدا. صباح اليوم اللي بعده يوكي بيكون نشيط وبيروح يصحي الكل بما فيهم الحارس ده، ولكن يوكي بيلاحظ على جسمه حرق كبير جدا، والحارس بيتوتر وبيطلع على طول على المدرسة، وصديقه بيتضايق جدا انه راح المدرسة من غيره وكمان نزل من دون فطار، وبيبدأ يعاتبه جامد جدا ويقول له ما تنزلش تاني من غير فطار ولا من غيري اصلا. وهو ماشي بيخبط في واحدة زميلتهم وبدلته بتتوسخ، فصديقه بيتأسف للبنت وبيديله المنديل بتاعه علشان ينشف نفسه. وبتيجي رسالة للحارس ده من اخو يوكي الكبير، والمفاجأة ان هو شغال محقق في اصعب القضايا اللي بتمر على الشرطة، وده سبب تواجده دايما هناك، والحارس ده هو المساعد بتاعه. لوكا بيطلب من حارس يوكي انه يوصله البيت من المدرسة النهاردة، والبنت دي بتكون عينيها على الحارس ده وبتروح تاخد المنديل اللي وقع منه اللي هو اصلا بتاع صديقه، وبتسمع صاحباتها بيتكلموا عن ان احسن طريقة للبنت علشان تبان في عيون اللي بتحبه هي انه تعمل له عمل او سحر علشان ما يشوفش غيرها او حتى علشان يلاحظها، وبتروح على طول على مكان عرافة قريبة منها علشان تعمل العمل. صديقه بيسلمه السلسلة اللي يوكي عملها للكل وبيوعده ان عمره ما هيسيبه ويمشي ابدا. صاحبه بيرد عليه وبيقوله انه مش هيسامح نفسه لانه حرقه وعوره وعمل له عاهات على جسمه، وبيطلع من القصر وهو متضايق جدا، ويوكي بيروح وراه فورا ويقوله انه قلقان جدا عليه، ولكن الحارس بيتجاهل يوكي وبيحاول يمشي بعيد، بس يوكي بيمسك ايديه جامد جدا وبيشوف حياته المؤلمة. بيشوف ان الولد ده وهو صغير ما كانش عارف يسيطر على طاقته كويس، وكل الناس كانت بتكرهه وشايفة انه هو وحش لان طاقته هي انه بيبخ النار في العدو، واهله تخلوا عنه بعد ما اخو يوكي الكبير عرض عليهم مبلغ مالي كبير جدا قصاد انه ياخد ابنهم يربيه وينمي قوته دي اللي هم اصلا مش عايزينها، فتبروا من ابنهم فورا وباعوه. كل الناس سابته الا صديقه المقرب اتمسك بيه بكل طاقته حتى وهو في اصعب مراحل قوته، وده سبب الحريق اللي على جسمه. بينهار الولد ويوكي كمان بيكون على وشك ان هو يتحرق، ولكن الحارس اخيرا عرف ازاي يسيطر على نفسه. يوكي عنده طاقة بتخلي الام اللي قدامه تختفي وتهون، ولوكا والحارس التاني بيكونوا متابعين في صمت، وهنا بيعرف الحارس صديقه انه حتى مع وجوده طول الفترة دي يوكي هو اللي هيقدر يساعده بجد. وبنكتشف بعدها ان الولد صديقه هرب من القصر ومحدش حاسس بروحه حوالين القصر نهائي، كأن الارض انشقت وبلعته. هل ممكن انه يكون ساب صديقه المقرب حتى بعد ما وعدوا انهم هيفضلوا مع بعض طول الوقت، ولا في حد تاني هو اللي عمل كده؟ بيصحى حارس يوكي وهو في مكان غريب جدا. ايوه، ما هربش وساب صاحبه ولا حاجة، هو اتخطف، وبيلاقي جماعة كبيرة قوي من الشباب واقفين قدامه، وهنا بتدخل عليه بنت غريبة قوي، واول ما شافها عرف على طول انها ديوريس من المستوى العالي. قالت له ان في بنت اديتها منديله علشان تعمل له عمل لانه مش واخد باله منها، وان البنت وافقت تعمل معاها تعويذة النوم، يعني تدي روحها وجسمها للعرافة وتستغني عنهم للابد وتدخل في نوم عميق، وهي هتجيب لها الولد اللي بتحبه ميت وتدخله في احلامها علشان يعيشوا مع بعض في الحلم والوهم. ولكن كل دي خدعة كبيرة. بعد ما البنات بيعملوا التعويذة دي العرافة بتاخد روحهم وأرواح الشباب اللي بيحبوهم، وبتكون هي المستفيدة من كل ده. بس المرة دي كانت العرافة عندها خطة تانية خالص. أخو يوكي الكبير بيستدعي الكل فورا لأنه وصل له حاجة في منتهى الرعب. بيفتحوا الفيديو المسجل وبتظهر العرافة على الشاشة وبتطلب منهم إن هم يسلموها يوكي لو عايزين الحارس اللي معاها، لأنها شايفة إن قوة يوكي أعظم بكتير من قوة الحارس، وبتديهم ورقة مكتوب عليها سحر يوصلهم على طول على مكان الحارس لو وافقوا على العرض، ولو محدش رد عليها خلال يومين الحارس هيموت فورا. وبتكون العرافة الشريرة دي عمالة تعذبه بطريقة بشعة جدا لحد ما بيستسلم وبيطلب منها ان هي تقتله لانه خلاص مش قادر يستحمل. وفعلا البنت بتنفذ طلبه وبتقتل الحارس المفقود، وبيكون عبارة عن جثة هامدة. في الوقت ده اخو يوكي بيكون عمال يمارس مهنته كمحقق في القضايا، وبعت البنت واخوها علشان يجمعوا معلومات عن قضية معينة، وبيكون مقرر انه مش هيضحي باخوه يوديه للتهلكة، وانه
وإنه هيضحي بالحارس المخطوف. وبتروح البنت وأخوها على مهمتهم في جمع المعلومات، وفجأة بيسمع أخوها صوت راجل بيصرخ، والراجل ده بيكون متجمعة عليه دمى مسحورة عايزة تموته، وبيجي أخو البنت وينقذه من الهجوم ويموت كل الدمى المسحورة. ولكن الموضوع مش بالسهولة دي، بيهجم عليه 2 من الديورس وبيكونوا أقوياء جدا وبيتغلبوا على الولد، وبينادوا قائدهم اللي اسمه ريجا. والولد أول ما بيبص لقائدهم ريجا بيفتكر حاجة غريبة قوي، ولكن بيبدأ ريجا يهجم عليه والولد في ذهول تاني. لوكا بيوصل خبر وفاة الولد ليوكي، ويوكي بيجري علشان يشوفه قبل الدفنة، بس دكتور العيلة بيطلب انه يتكلم مع يوكي على انفراد. الدكتور بتخطر على باله فكرة انه يستعمل قوة يوكي علشان ينقذ الولد من الموت، والموضوع ده صعب جدا. حتى قوة يوكي نفسها ممكن تكون مضرة وتأثيرها يجي بالعكس، لأنه ببساطة ممكن الولد الميت يسحب يوكي للموت بدل ما يوكي هو اللي يفوقه. ولكن يوكي بيوافق فورا من دون تردد، والمفاجأة ان الولد بيرجع تاني من الموت، وكل الناس بتتجمع حواليه وهم مش مصدقين. وأول كلمة بيقولها الولد هي ريجا. بس يا ترى مين ريجا ده وإيه سره؟ ويوكي بيغمى عليه من كتر التعب، ولكن بعد ما بيفوق بيقرر انه يروح يسلم نفسه للعرافة الشريرة علشان الحارس يرجع، وانه مستحيل يخلي حد من القصر يموت بسببه. وبيروح يبلغ قراره لاخوه الكبير هو ولوكا والحارس الاول بتاعه، وبيقول له ان هو مش هيتراجع ابدا في قراره. وبياخد التعويذه بتاعه العرافه ويروحوا المكان المطلوب، واللي بيكون ملاهي ترفيهيه قديمه ومهجوره، والرعب بيدخل في قلوبهم كلهم من الملاهي المشبوهه دي. وفجاه كل الانوار بتتفتح وبتكون الملاهي زحمه جدا. كل ده بيكون وهم العرافه وسحرها المخيف. ولوكا بيطلب من الحارس يروح يدور على زميله فورا، لانه حاسس انه مش بحالة كويسة، وكده كده لوكا يقدر يتصرف مع الوحوش دول لوحده. وبيتحرك يوكي والحارس بأقصى سرعة عندهم، ولكن بيعترض طريقهم وحوش تانية لحد ما بيدخلوا يستخبوا في طريق مسدود. والمفاجأة ان كان تصاحب يوكي من الميتم بيظهر في المكان ده، وبيقول انه مخطوف وكان متكتف. وبيترجى يوكي للمرة التانية يجي معاه ويسيب المكان ده، ولكن يوكي بيرفض ويتأسف له لأنه لازم ينقذ الحارس بتاعه. ودي تاني مرة كانت هيتعرض للرفض من يوكي. بيدخل يوكي والحارس على القصر الكبير اللي موجود في مدينة الملاهي، والمنظر اللي مستنيهم هناك كان بشع بمعنى الكلمة. صاحبهم ميت ومتعلق وفي حالة لا يرثى لها. المنظر صعب ولا يصدق. يوكي والحارس بيجروا علشان يلحقوه، وبتظهر العرافة في طريقهم، وبيبدأ الحارس الهجوم عليها فورا، وبتقوله انه صاحبه خلاص مات ومستحيل يرجع تاني للحياة ابدا مهما حصل، وانه اختار يموت وما استناش صاحبه علشان يجي ينقذه. وبتبدأ معركة شرسة جدا بين العرافة الشريرة وحارس يوكي الاول. والعرافة بتكون في قمة القذارة، وبتتلذذ بمشاعر الخوف اللي عند البشر، وبتستمتع بتعذيبهم وصنع الدمى السحرية منهم. يوكي والحارس في وضع صعب جدا، وخصمهم قوي عليهم، والعرافة الشريرة بتلعب بيهم كأنهم حشرات. الحارس بيكلم زميله ويترجى انه يفوق لانه محتاجه في القتال، ولكن المجنونة دي لسه عمالة تعذبه من دون رحمة. وفجأة وبدون مقدمات سيف من مصدر مجهول بيطعن العرافة الشريرة. مين اللي عمل كده؟ الحارس بيكون لسه عايش بسبب نداء زميله ليه، وهو ده الشيء الوحيد اللي أنقذه من الموت. الرابط اللي بينهم أقوى من أي حاجة تانية. بيمدله إيديه ويقوم صديقه، ويوكي في ذهول تام. وبيتحدوا الحراس ويقتلوا العرافة المجنونة كثنائي في قتال صعب جدا، وبيهاجموها ويوقعوها على الأرض. بس الموضوع مش بالسهولة دي. أتباع رجال الأشرار بيظهروا مرة تانية وبيعوروا كل الموجودين ويسيطروا على المكان كله، والعرافة بتكون لسه فيها النفس وعايزة تموتهم علشان اللي عملوه فيها. دلوقتي القتال بقى صعب جدا، 3 ضد 3، لكن يوكي لا حول له ولا قوة. واخيرا لوكا بيجي وبيرجع بريق الامل ليهم تاني، بيموت كل الديورس في لحظة صمت وذهول من كل اللي موجودين، وبيخلص عليهم بمساعدة الحراس. والقتال بيكون المفروض انتهى على كده، ولكن بتبدأ رياح باردة تعم على المكان كله، وكل المكان بيتجمد كأن الصيف انتهى في لحظات والشتاء عم المكان كله. وفجأة بينزل لهم الشخص اللي بسببه كل ده حصل، ريجا، الشخص الملعون اللي سبب وجع كبير قوي لصاحبهم. واقف قدامهم دلوقتي وبيقلع غطائه ويورينا نفسه علشان نعرف ان ريجا هو زميل يوكي من الميتم، كانتا اللي يوكي بيعتبره اخوه الكبير. الصدمة في وجه يوكي ملهاش حدود،
معقولة صاحب عمره يكون هو السبب في كل ده؟ بيقرب على يوكي بخطوات مرعبة وكأنه شخص تاني خالص، ويوكي في إنكار تام إن كانتا صاحب عمره مجرم لدرجة إنه مش مصدق إن ده كانتا أصلا. ولكن بيفجر ريجا المفاجأة لما يقول ليوكي إنه كان عمال يحاول يقتله طول الوقت ده، وهو سبب كل الحاجات اللي حصلت لهم وسبب معاناة صاحبهم، وإن حياة يوكي تتشقلب بالشكل ده. وبيدخل يوكي في دوامات من الرياح الباردة اللي بتعمل عازل وتحيط يوكي علشان يكون محبوس مع ريجا لوحده. وبيكون ريجا ماسك الكتاب اللي يوكي شافه عنده في البيت قبل كده، وبيبدأ فورا يوجه سكاكين الجليد على يوكي علشان يموته. وفعلا كل الأسلحة بتبدأ تهاجم وتروح في اتجاه يوكي، وبيظهر أخوه الكبير ويخترق الحاجز على آخر لحظة علشان ينقذ أخوه من الموت، وبيقف ضد ريجا وجها لوجه. وبيقدر لوكا انه يدخل الحاجز ويساعد يوكي، ولكن اخو يوكي الكبير بيقول انه هو الوحيد اللي يقدر يتقاتل مع ريجا، وبيطلب من لوكا انه ياخد يوكي ويحميه ويبعده عن هنا. وبيكون في ايده كتاب زي الكتاب بتاع ريجا بالظبط، وبيبدأوا هما الاتنين يستدعوا قوة هائلة متشكلة على شكل تنانين محاربة، وبتحصل معركة مدمرة بين اخو يوكي وريجا. ويوكي كل ده مش مصدق كل الحاجات اللي بتحصل دي، وازاي كان تخيل اخوه بيحاول يدافع عنه ضد اقرب اصدقائه دلوقتي، وفعلا بيتغلب عليه. وكانت بيقع على الارض لاستعداده لاخذ الضربة القاضية من اخو يوكي، ولكن يوكي بيترجى اخوه ما يقتلش كانتا لانه عزيز جدا عليه، ولحد دلوقتي برضه مش مصدق. كل الضحك اللي كانوا بيضحكوه مع بعض كان مش حقيقي. ريجا بيرد عليه بكلمة واحدة بس وبيقوله ما تصدقش اخوك الكبير في كل كلمة يقولها. بس يا ترى الكلام ده معناه ايه اصلا؟ ريجا بيقرر يهرب ويسيب المكان. بعد الصدمة الكبيرة اللي يوكي تعرض لها من صديقه كانتا، بيقرر اخوه انه ينقله لمكان تاني خالص بعيد عن القصر، والمكان ده هو بيت عيلة يوكي الاصلي والقديم. دلوقتي الوقت الصح علشان يوكي يعرف كل تفاصيل عيلته وكل التساؤلات اللي عنده والاحاسيس الغريبة اللي حسها من ساعة دخوله القصر. يوكي ولوكا ومدير القصر هما اللي مسموح لهم يروحوا المكان ده بس، وبقية الحراس لازم يفضلوا في القصر لان لوكا هو اللي مكلف بحماية يوكي. وفعلا بيبدأوا يتحركوا، وهناك بيقابلوا اول 2 من قرايب يوكي، بس واحد منهم بيكون بارد جدا مع يوكي. وبيبدأوا يمشوا لمقر عيلة يوكي، ولكن لوكا ما بيقدرش يدخل ابواب المقر لانه محصن جدا ضد اي ديوريس، ومستحيل لوكا يدخله. يوكي بيعتذر للوكا وبيقول له انه لازم يروح علشان يعرف حقيقة نفسه وعيلته، وبيسيب لوكا على ابواب المقر ويدخل، وبيحس انه ساب حاجة ثمينة او حب عمره ورماه ورا ظهره. وبيدخل المقر، وهناك بيقابل كبير الخدم وبيرحب بيه جدا، وبياخده عند غرفة اخوه حاكم العيلة. اخو يوكي الكبير بيطلب من يوكي انه يجي معاه لانه عايز يوريه حاجة مهمة جدا، وبياخده على الغابة اللي موجودة في المكان. ويوكي بيكون حاسس انه عارف المكان ده قبل كده، وبتبدأ اللحظات اللي يوكي جاي علشانها. بيتكلم اخوه اخيرا ويقوله عن حقيقة كل حاجة حواليه. بيعترف له اخوه انه مش اخوه ولا حاجة، هو شخص موجود من قديم الازمنة ولسه عايش لحد النهاردة بسبب تعويذة الخلود الابدي اللي هو عاملها لنفسه. وبدأ يحكي له عن غرايب وعجائب حصلت في الماضي. بيحكي ليوكي عن عيلتهم من آلاف السنين، وصديقه ريجا المقرب وحبيبته يومي. ريجا كان دايما منبوذ من اهل العيلة علشان امه اتجوزت ديوريس، والديوريس ده كان شرير جدا، وامه وابوه اختفوا وسابوه. وريجا كان نصف انسان ونصف ديوريس. ويوم بعد يوم عيلة يوكي بقت تحقد عليه وتخاف منه اكتر واكتر، ولكن صديقه العزيز اخو يوكي الكبير وحاكم عيلتهم كان دايما مش بيحسسه بحاجة وبيثق فيه جدا. لحد في مرة اضطر اخو يوكي يروح لحرب بقيادته لوسط المدينة، وساب كل التصرف لصاحبه المقرب ريجا. ولما رجع من الحرب لقى مقر عيلته كلها محروق، والناس كلها ميتة ومقتولة ومحروقة، اهله كلهم ماتوا، وكمان حبيبته يومي اتقتلت. وريجا اعترف له انه هو اللي عمل المعركة دي ضد اهله وقتلهم كلهم بحراسهم وقرايبهم، وقال له انه هيفضل يدمر سلالات كتيرة من عيلة يوكي بسبب معاملتهم ليه، وانه ناوي يقتل كل الاجيال اللي بتحمل اسم عيلتهم ويقتل اي حد يقف في طريقه. ومن ساعتها اخو يوكي الكبير قرر يعمل تعويذة الخلود الابدي لنفسه. بس مش دي التعويذة الوحيدة الممنوعة اللي قام بيها. قرر اخو يوكي انه يقوم بتعويذة ابشع واصعب من كده بكتير، وهو انه يجدد ارواح المحاربين والحراس اللي ماتوا علشان يرجعوا تاني ويحاربوا
وبيحاربوا ريجا وكل الديورس الأشرار. والآلاف السنين يوكي واللي زيه بيموتوا في الحرب ويرجعوا يتولدوا تاني بنفس أرواحهم في الزمن اللي بعده. حتى كانتا نفسه اتجسدت فيه روح ريجا، وده بيفسر حاجات كتيرة جدا. إحساس يوكي الغريب إنه عايش وشايف القصر قبل كده، والأصوات اللي كان بيسمعها في عقله، والأحلام الغريبة اللي كان بيشوفها في الميتم. كل ده بسبب إن روحه بيمتلكها محارب من عيلته في الزمن القديم. وكل مرة الحراس والمحاربين من أهل يوكي بيخسروا المعركة ضد الديورس وريجا، وكلهم بيموتوا ويرجعوا يتولدوا تاني. ويوكي مش قادر يمسك نفسه من صعوبة الكلام، وبيحزن جدا على الشخص اللي كان عامل أخوه، لأنه شاف أهله أكتر من مرة وهم بيموتوا ويخسروا في المعركة، ولأنه اتحمل كتير جدا أكتر من اللي النفس البشرية تقدر تتحمله. وبيحضن يوكي الشخص اللي يعتبر من جدوده ويعتذر له عن كل ده، وإنه لولا التعويذة اللي هو عملها كان يوكي زمان وعايش حياته ودخل جامعته عادي. بس يوكي بيكون صعبان عليه أخوه جدا حتى لو هو مش أخوه الحقيقي. بيرجع يوكي من الغابة وهو كله حيرة وحزن، ما توقعش أبدا إنه يكون كسب قوته دي للسبب ده، وإن ده فعلا قدره إنه يحارب، وممكن المرة دي يكسبوا المعركة ضد ريجا والديورس. بيلاقي يوكي واحدة من أهم الأشخاص في العيلة بالنسبة له، وهي خالته الحقيقية، يعني أخت أم يوكي اللي عمر ما يوكي شافها في حياته. وبتوري له صورة أختها وبتقول له هي دي مامتك، كانت مبسوطة جدا أول ما خلفتك، وبتحكي له إنها سابته في الميتم لأنها كانت عايزة تحميه، وعمرها ما قالت أبدا اسم أبو يوكي. حتى العيلة كلها ما تعرفش مين هو أبو يوكي. ويوكي بيفرح جدا بعد ما عرف شكل مامته وإنها كانت بتحبه جدا وعايزاه، وحس إنه عايز يشوف لوكا لأنه اشتاق له جدا. لحد دلوقتي يوكي ما يعرفش حقيقة الشخص اللي هو اتجسد بروحه، وبيروح برفقة 2 قرايبه علشان يدوروا على لوكا. والبحث عن لوكا بيكون صعب جدا لأنه مش بيكون موجود في أي مكان، كأنه اتبخر مع الهواء وملوش أي أثر. ولكن في الحقيقة لوكا كان بيتم استدراجه من قبل واحدة مجهولة الهوية، بتخلي لوكا يجري وراها زي المجنون كأنه هيموت ويشوفها. وفعلا بتظهر البنت قدامه وبتكون جميلة جدا، نفس البنت اللي يوكي كان بيحلم بيها لما كان في الميتم. ولوكا مش بيقدر يمسك نفسه وبيحضنها على طول، وبتكون وحشاه قوي قوي كأنه ما شافهاش بقاله سنين. والفرحة والحب بتكون مالية عينيه وهي بتعيط في حضنه. وفجأة الحلم الجميل ده بيتحول لبشاعة، البنت واخوها بيجوا ويطعنوا الشخص الغريب اللي مخلي لوكا في وهم، وبتظهر على حقيقتها وبتكون واحدة تانية خالص وشكلها كده من بني جنس لوكا، وبتقول لهم انها هترجع تاني علشان تدمرهم. بس مين دي يا ترى، وليه ظهرت بصورة بنت تانية اللي واضح كده انها نقطة ضعف لوكا؟ يوكي وقرايبه رجعوا بعد ما فشلوا في انهم يلاقوا لوكا بره مقر العيلة، ويوكي بيكون قلقان جدا على لوكا، ما بيعرفش ينام من كتر القلق عليه، وبيكون حاسس كأن في حتة منه متاخدة بعيد عنه. بيتأمل يوكي القمر وهو بيتمنى انه يعرف اي حاجة عن لوكا ويطمن عليه. القلق والخوف بيكونوا مسيطرين على يوكي جدا. بيقطع تفكيره صوت قريبه اللي كان بيعامله بطريقة باردة من ساعة ما شافه، وبيقوله انه زهقان وعايز يلعب معاه شطرنج، وبيبدأوا يلعبوا مع بعض. فعلا قريبه ده غريب جدا وما قالوش حاجة من ساعة ما شافه، وكانت ملامحه باردة جدا. ويوكي مستغرب من الشخص الغريب ده وهو عمال يلعب معاه، واخيرا بيطلع عن صمته ويتكلم مع يوكي، وبيقول ليوكي انه متفهم جدا احساسه، وانه فقد شريكه وصاحب عمره في الحرب من قبل أعظم ديورس موجود في العالم. شعره أحمر وشكله مرعب جدا ومحدش قدر يهزمه أبدا. وبعد مقتل شريكه انضم الولد لعيلة يوكي وتبناه شخص عجوز من العيلة، واتعرف على حفيد الراجل العجوز ده وكان بيحبه جدا. والجد الكبير هو اللي اهتم بالولد وكان بيعامله زي حفيده بالظبط، وكان بيدربهم هما الاتنين كل يوم علشان يكونوا أقوى. ولكن في يوم مشؤوم هجم عليهم الشخص أبو شعر أحمر الشرير. ضحى الجد بنفسه علشان يحمي الولدين، والنتيجة المؤسفة هو إن الجد توفى. بس يا ترى مين الشخص المرعب ده، وليه محدش عارف يقتله، وإيه علاقته بالحرب اللي بدأها ريجا؟ بعد الكلام اللي سمعه يوكي من قريبه بيقرر يدور على لوكا فورا ويهرب من مقر العيلة، لأنه بيكون خايف على لوكا جدا، وبيحس بانجذاب كبير قوي تجاه مكان معين بعيد عن المقر، وبيكون حاسس إنه هيلاقي لوكا هناك. بس يا ترى هيكون إيه مصير يوكي وهو لوحده من غير أي حراس ولوكا كمان مش معاه؟ الكل بيعرف إن يوكي هرب من المقر علشان يدور على لوكا ومش هيهدى إلا لما يلاقيه. وأخوه الكبير بيطلب من حراس يوكي إنهم يحضروا فورا، وحتى لوكا واللي معاه بيكونوا عمالين يدوروا على يوكي، ده غير قرايبه كلهم اللي في المقر. بيدخل يوكي مكان مهجور كده وهو حاسس إن لوكا جوه، ولكن المفاجأة إن الشرير أبو شعر أحمر بيكون مستنيه، وبيكون مبسوط جدا إن يوكي
وقع في ايده وبيبدأ يقرب عليه، ولكن قرايبه على طول بيبدأوا الهجوم. كمية الرعب اللي في المكان مش محدودة، ودافع الانتقام من الشخص الشرير عند الاتنين قرايب يوكي بيكون جبار جدا. الشخص اللي قتل جدهم وقتل شريك الولد قدام عينيه، ولكن بيقضي عليهم بأقل مجهود منه. كل التدريب وكل التعب والحقد علشان لحظة الانتقام دي طلع ملهاش أي فايدة. الشر أقوى بكتير من الخير. قريبه بيطلب من يوكي يهرب فورا وينادي المساعدة من مقر العيلة. مستحيل هيقدروا يكملوا المعركة هما الاتنين بس، وبيترجى يوكي يهرب ويساعدهم بسرعة. ويوكي بيبدأ يتحرك ويجري علشان ينادي المساعدة، ولكن بيبص وراه وبيشوف الدمار اللي الشخص ده مسببه لقرايبه. خلاص هيموتوا في ايديه، وبيصرخ على طول ويطلع قوته الكبيرة ويشكل حاجز علشان يحمي قرايبه. والراجل المرعب بيكون عمال يحاول يدمر الحاجز اللي عمله يوكي، وبيقعد يحاول لحد ما الحاجز خلاص هينكسر. وفجأة بيظهر ريجا للمرة التانية قدام يوكي، وبيتضح لينا ان ريجا هو سيد الديورس الشرير ابو شعر احمر، وبيأيده من كل حتة بسلاسل من حديد. هو ده عقابه لانه عصى سيده وعمل هجوم على يوكي بدون اوامر. ولكن الديورس العاصي الشرير ده بيتهم ريجا سيده انه بيحاول يحمي يوكي، بس ريجا بيفقد اعصابه وبيبدأ يخلي سلاسل الحديد تحرق الديورس العاصي، وبيحاول يخليه يركع قدامه. ولكن الديورس العاصي بيكون عنيد جدا وبيحرر نفسه من القيود، وبيخرق قواعد سيده للمرة التانية، وكمان بيحاول يقتله. ولكن ريجا بيقوم بتعويذة قوية جدا، وبيكون عايز ينفي الديورس العاصي للجحيم، المكان اللي كل الديورس جم منه. وبيبدأ يقول التعويذة، ولكن الديورس العاصي بيحاول يموتهم كلهم قبل إرساله للجحيم، وبيحاول أكتر وأكتر إنه يتخلص من سيده ريجا. وأخيرا لوكا بيظهر وبينقذ الموقف المجنون ده، ويوكي بيكون فرحان جدا من جوه علشان شاف لوكا أخيرا. وبيبدأ لوكا يجهز نفسه للقتال، والكل بيكون حاسس بقوته الهائلة. وحراس يوكي كلهم بيوصلوا في المكان وبيكونوا متجمعين حوالين يوكي، وبيطلب لوكا منهم انهم يحموا يوكي وياخدوه بعيد عن هنا، وهو هيتصرف مع ريجا والديورس. وبيوعد يوكي انه مش هيقتل ريجا لانه صديقه وعزيز على قلبه جدا. ولكن في اللحظة دي الديورس العاصي بيستغل الوضع ويشن هجوم عليهم من دون سابق انذار، بس ريجا بيوقف هجومه ويحمي يوكي من دون تردد. بس ليه؟ كلنا عارفين ان كانتا اتحول لريجا بسبب تعويذة اخو يوكي. ازاي بيحاول يحمي يوكي دلوقتي وهو عايز يموته في الاساس؟ مفيش اي تفسير لافعال ريجا نهائي. هل كانتا بيكون عايش جوه ريجا مثلا؟ يوكي بيعيط لانه عايز كانتا يرجع، وكانتا بيكون هيمشي، وبيؤمر الديورس العاصي انه يجي معاه وهو هيعاقبه ويتصرف معاه بعدين. ويوكي بيجري على كانتا وبيقول له يستنى، وبيقول له ان هو بيحبه قوي ونفسه يرجعوا صحاب زي زمان. ريجا بيرد على يوكي ويقول له ما يناديهوش كانتا تاني، ولكن يوكي بيقرب من ريجا وما بيكونش خايف منه تماما، وبيحاول يستخدم قوته للمرة التانية علشان يخلي كانتا صاحبه ما يمشيش. يوكي مصر على الانكار ان كانتا خلاص ما بقاش هو، وريجا استولى على روحه وجسمه. ولكن ريجا بيستغل الموقف ويخطف يوكي وبياخده معاه ويهرب. ولوكا بيجن جنونه، وحراس يوكي بيكونوا مقهورين جدا انهم خسروا يوكي. هنا معركة الخونة بدأت. بيستخدم اخو يوكي الكبير سحره وكل قوته علشان يحدد مكان ريجا، وبينجح في تحديده، وبيبلغ كل الحراس انهم يستعدوا للمعركة الأخيرة، معركة الخونة. يوكي المسكين بيكون مسلوب الحرية من قبل ريجا، ويوكي بيطلب من ريجا انه هو يقتله، وبيقول له اقتلني لو تقدر، بس في الحقيقة انت مش هتقدر، انت لسه فاكر ذكرياتنا مع بعض واننا كنا زي الاخوات بالظبط وتربينا في نفس الميتم. بيرد عليه ريجا بكل وقاحة ويقول له انه عايز يستمتع بتعذيبه قبل ما يموت، وعلشان كده مش هيقتله. وهنا حراس يوكي كلهم بيروحوا على المكان المطلوب، وهناك بيقابلهم 3 من أعظم الديورس الأشرار في الفصيلة كلها. ضربة واحدة بس من أي واحد منهم كفيلة إنها تموت مجموعات كبيرة من البشر. والحراس اللي بيقاتلوا بشكل ثنائي بيبدأوا المعركة، وكل حارس بيتقاتل مع ديورس من أعلى المستويات، وبيطلبوا كلهم من لوكا إنه يتقدم
ويدور على يوكي في المكان ده علشان ينقذه. يوكي بيكون شايف صحابه وقرايبه وهم بيقاتلوا بكل قوتهم وبيخسروا، وبيتأثر جدا باللي شايفه. وبيوصل لوكا أخيرا لمكان يوكي، وريجا بيكون في انتظاره، وبيستدعوا هما الاتنين أقوى التنانين المحاربة للقتال. والتنانين بتدخل في معركة قوية جدا وخرافية بتنتهي بخسارة سحر لوكا وبيتأذى جسديا، والسلسلة اللي يوكي عملها له بتتقطع من رقبته وتقع، وهو بيكون عمال ينزف دم كتير جدا. وهنا بيقرر كانتا ان هو يقتل يوكي فورا علشان ما يعالجش لوكا ويموتوا هما الاتنين. ولكن في حاجة في عقله منعاه، ذكريات الميتم مع يوكي موجودة في عقله ومحفورة. كانتا فعلا لسه موجود في عقل ريجا، بس ده مستحيل يمنع ريجا من انه يقتل يوكي، وبيحجم عليه فعلا. والبلورة اللي يوكي محبوس فيها بتتكسر، ويوكي بيقع على الارض وبيكون لسه عايش. بس مين يا ترى اللي لغى وحمى يوكي من ضربة ريجا؟ بيظهر شخص اول مرة نشوفه من الديورس، بس هو مين؟ وبيبص لوكا كده ليه؟ الشخص ده اسمه لوزي، وهو يكون اخو لوكا الصغير، وبيأمروا ريجا سيده انه يقتل اخوه لوكا فورا. وعلى طول بيبدأوا القتال هما الاتنين. اخو لوكا الصغير بيقوله انه خان عيلته ومشي ورا يوكي، بني ادم ضعيف من دون اي قوة، وساب عشيرته القوية. في الوقت ده بيقرر اخو يوكي انه يقاتل ريجا بنفسه علشان يفوز في المعركة، والسحر اللي بيعيد ارواح الحراس تاني ينفك. وهي دي الطريقة الوحيدة لفك السحر، هي انهم يفوزوا على ريجا وبقية الديورس كلهم. وبيدخل اخو يوكي القصر الملعون بتاع ريجا، كده هو هياخد طار اهله بنفسه اللي ماتوا من الاف السنين. وبتبدأ المعركة الاخيرة، اعز الاصدقاء ضد بعض والاخوات كمان ضد بعض، ويوكي واقف مصدوم من الحرب اللي نفسه قوي يوقفها. وساعتها بيسمع ويشوف نفس البنت تاني، وبترجع الروح فيه وتديله قوة، وقوته دي قادرة انها تطهر الديورس كلهم وترجعهم للجحيم بمجرد ما يجي الضوء عليهم. وكل الديورس بيتلاشوا فورا من قوة يوكي، وبيختفوا كل الاشرار على طول. بس ثواني، لوكا كمان من الديورس، ليه هو ما رجعش للجحيم زي بقية الديورس التانيين؟ في الحقيقة ان يوكي متجسد فيه شخصية بنت بشرية عاشت من زمان في الجيل اللي قبله، والبنت دي هي اللي كانت بتكلمه في دماغه، وهي برضو كانت حب لوكا الاول والاخير، وساب عشيرته كلها وخانهم علشانها، وانضم للحراس علشان يبيد عشيرة الديورس كلها. والقلوب المرتبطة بين يوكي ولوكا بتحميه من قوة يوكي ضد تطهير الديورس. وبكده سحر عودة الارواح مرة تانية اختفى تماما، ويوكي وقرايبه واللي معاه كانوا اخر جيل منهم. وده بالظبط اللي حبيبة لوكا طلبته منه، انه يفك سحرها ولعنتها في يوم من الايام ويحررها من اعادة الارواح، والحرب تنتهي وما يكونش فيه تجديد ارواح تاني. وبيبدأوا الحراس ان هم يشوفوا حياتهم، اللي هيدخل جامعة واللي هيكمل تعليمه. وبكده خلاص مفيش حرب هتتعاد تاني ابدا. بينتهي الانمي بلوكا وهو بيوعد يوكي ان عمره ما هيتخلى عنه ابدا، وهيفضلوا مع بعض على طول. لو عجبك الانمي ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في قناة انيموجي بالعربي وتفعل زر الجرس علشان ملخصات الانمي اللي جاية ما تفوتكش. اشوفكم قريب. Let me down.